Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. سيد الأنبياء مشعل في الوفاء فيه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء تربة السلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كانت تسعده بسمة بسطا سيد في الكرم قمة في العطاء